متخيل لو متت شو كان صار فينا؟ حصل خير. اللي مريحني إنه المحققة عرفت. خلص خلص خلينا نسكر على هالموضوع، لأنه هالقصة كانت رح تموتني. منيح إنه هالكابوس خلص أخيرا. هلأ الشيء الوحيد اللي هاممني بكل الدنيا هو إنه أنت تتحسن، وما بيهمني شو بيقولوا بيفكروا فيك الناس. خليهم يفكروا على كيفهم، كلامهم كله ما بيهمني. يعني أنت بتحبني؟ لك معقول تسألني هيك سؤال غبي؟ مصر تخليني آسف. آسف. يا الله ليش سويت هيك؟ مو بقصدي ابني، آسف ما تواخذني. عادي. سطح وريح حالك شوي، يلا خليني ساعدك لترفع رجليك، يلا. استنى. كنت عم حاول ساعدك بس يعني عم توجعني كثير. خليني ساعدك. على مهلك علي. بابا رح تموتني شبك. خلص بابا، اقعد وريح حالك، بترجاك اقعد. كل يلي ساويته اني رفعت لك رجليك شوي.